حياة ألغاز تسلب منا الآمال، والحلم قد يغير يوما مجرى الحياة. أتعهد كأخصائي المختبر تقديري الخاص واعتباري الخالص أن كل العينات القابلة للتحليل البيولوجي تعد حياة الإنسان لا تقدر بثمن، وأن لا أستعمل معلوماتي المكسوبة أو الموهوبة خلافاً للقوانين الإنسانية. السلام عليكم، معكم إشراق، أخصائية مختبر في التحاليل الطبية. بزاف الناس كيعرفوني على هذا الأساس، على أنني أخصائية مختبر. بزاف الناس آخرين اللي كيعرفوني لمدة طويلة، ولكن ما كيعرفونيش أنني أخصائية مختبر، حيت كنقول بلي زعما صفة العمل ديال شي واحد كتبدا وتسالي في البلاصة فين تيخدم. أنا أخصائية مختبر تنشوف بلي صفة العمل ديالي كتبدا كتسالي في المختبر. أنا إشراق إنسانة، ولكن مع الوقت لقيت بلي المختبر واحد المكان، واحد البلاصة اللي زوينة بزاف، عامرة بزاف ديال التجارب اللي قلت كنتمنى لو انني زعما لا بارطاجي افيك تو الموند، ان الناس كاملين يعرفوا زعما سكو سو ديرول دون ان لابوغاتوار، داك العلوم اللي تنقراو في اللابوغاتوار. واحد العالم اللي زوين كنكتشفوا بلي من غير الحياة اللي كاينه اللي كنعيشوها واللي كنشوفوها، داكشي اللي تنشوفوه بعينينا، كاينه حياة اخرى، حياة اللي ما تنشوفوهاش، كاينه حياة تحت المجهر. داكشي زعما واعر بزاف. قلت زعما نبارطاجي افيك تو الموند داك شويه ديال المعلومات اللي عندي. انا واخا قاريه، ولكن راه كيبقى شويه ديال المعلومات، لان حتى شي واحد ما واصل للعلم كامل. يعرفوا الناس اي حاجه عندها علاقه بالمختبر، ولكن في اطار توعوي، شي حاجه اللي غناخدوها من المختبر، من وسط المختبر، وتكون عندها علاقه بالحياه العاديه، ونشوفوا كيفاش زعما كومون لا تريتيو فواحد لو سوجي توعوي وايجابي، نشوفوا فقط كل ما هو ايجابي شي حاجه. ولكن واحد السؤال اللي كيبقى بديهي، وانا زعما من راسي انا كنت في نفس هذا السؤال واحد النهار قبل زعما ما نولي اخصائيه مختبر. واحد السؤال اللي كتقول اصلا واش كاين هاد اخصائي مختبر في المغرب؟ شكون هاد اخصائي المختبر؟ واش طبيب؟ واش ممرض؟ يعني الصراحه بزاف الناس ما كيعرفوش شكون هو اخصائي المختبر، زعما بالضبط شنو خدمتو، شنو تيدير، دي بيتي ديتاي، فهمتي، دي بيتي ديتاي اللي هما اون فغي راه خدمه كبيره، ما عرفتش هادوك لي ديتاي، ولكن راه مهنه كبيره. ولكن هاد المهنه انا ما عرفتش نقدر، مهنه كبيره تبارك الله، واحد المهنه اللي راه زعما عبر سنين وسنين هي كتقرا في المغرب وشحال من حاجه. ما يمكنش لي انا غادي نجي انا عبد متواضع غادي نلخصها في واحد لا فيديو ديال 3 دقائق ولا 2 دقائق ولا جو سي با، ولكن زعما نعرفوا داكشي اللي خاصنا نعرفوا شكون هو الاخصائي المختبر. ايضا مهنه اللي مختلفه تماما عن مهن اخرى كما يختلف على ماشي مهندسين، ماشي اطباء، ماشي ممرضين. حنا اخصائيين مختبر، تقنيين مختبر، واحد المهنه اللي بوحدها ما عندهاش علاقه بكل ما هو الطبيب ولا كل ما هو التمريض. زعما كنقارنها مع الطبيب والممرض حيتاش كاطار صحي، الناس الاطار الصحي اللي كيعرفوا هو الطبيب او الممرض، هما اللي وبالطبع حيتاش هما اللي في الواجهه. كاين اختصاصات اخرى من اخصائي المختبر، مثلا كاين اخصائي اشعه، اخصائي حفظ الصحه، اخصائي الاحصائيات الطبيه، مجموعه ديال المهن اللي تدخل في خانه تقنيات الصحه. هذا اخصائي المختبر كما قلت انا ما كنتش اصلا واش عارفه واش كيتقرا في المغرب حتى وصلت للباط. انا اصلا زعما الحلم ديالي كان هو نكون وسط المختبر، زعما دوبوي الناس اللي كيعرفوني راه دوبوي طو لو طون، راه يمكن من الكوليج من الليسي كنسول، وحنا عارفين بلي التوجيه في المغرب عندنا تبارك الله توجيه ذو مستوى، ولكن ما واخا هكاك ما كيوصلش التلميذ لانه يعرف شنو باغي، يعرف ويبين ليه كاع كلشي اللي كاين وشنو
المهم هو انه يعرفوا شنو باغي، كيبين ليه مثلا كاينه مهنه الطب، كاينه مهنه التمريض، كاينه مهنه الهندسه، ولكن ما كنبقاوش كنجلسوا افيك شاكان. كيجي مثلا موجه القسم تيبقى يهضر معنا كاملين شنو كاين هاد المدرسه، شنو كاين هاد السو هادي، ولكن ما كنشوفوش، ما كنجيبوش كل واحد عندنا نبقاو نهضروا معاه نشوفوا شخصيته كي دايره، مثلا واش هاد السيد فين باغي يكون. هادشي اللي تحطيت فيه انا، باغا انني نكون وسط المختبر، ولكن ما عارفاش كيفاش ندخل. ولكن زعما ما غاديش نقول كيفاش زعما بلوس ديتاي معاك على قصه حياتي، ولكن اللي نقدر نقول هو انه كان زعما بحال استجابه الدعاء من عند الله سبحانه وتعالى. كان عن طريق الصدفه، انني صدفه محضه باش انني دخلت المختبر. وتكوين المختبر هو برومييرمون كيخص يكون عندك ان باك سيانتيفيك، زعما بيغمون سيانتيفيك، المكتسبات ديالك تكون سيانتيفيك. يعني ما يمكنش تكون عندك باك ادبي ولا باك تقني ولا ايكونومي اقتصاد، حيتاش مهنه المختبر كتعتمد على فقط مكتسبات علميه. خاص تكون عندك مكتسبات قبليه علميه، يعني سواء تكون علوم رياضيه ولا علوم فيزيائيه ولا علوم الحياه والارض. كدوز واحد الاختبار كتابي، ديال الكيمياء. شعبة المختبر كندوزو فيها اختبار الكيمياء. من بعد ما كتنجح في هذاك الاختبار، بعدا ما كتكونش، ما نقدرش نقول بانه كاين عتبه انتقاء، بقدر ما نقول انه كاين انتقاء اولي. يعني كنحطوا له دوسي، كنصيفطوا الدوسي ديالنا للمعهد ديال تقنيه الصحه، وكيتخداو هذاك لو. ما كتقراش بزاف في المغرب على بد المراكز الاستشفائيه الجامعيه قليله، ماشي قليله زعما محدوده على حسب كل جهه. مثلا كاينه في الرباط، كاين في مراكش، وجده، فاس، دار البيضاء، اكادير. هادو هما المدن اللي كتقرا فيهم شعبة المختبر. يعني حيتاش التكوين ديال اخصائي المختبر تقريبا كاع الوقت غادي يدوزو في المختبر، من غير المختبرات اللي كتكون وسط المعهد. خاصو يخرج اون ستاج، هادوك لي ستاج خاصو يمشي للمدن اللي فيها مراكز استشفائيه جامعيه، فيها مختبرات تبارك الله كبيره ومصالح مركزيه اللي كاينه تقريبا في كامله في الرباط. يعني هذا هو باش قليل كنكونوا ناس قلال يعني، حتى العدد اللي كنكونوا قليل. يعني قلت فاش تندوزو مثلا اختارينا الناس ديال اللي غادي يدفعوا لي دوسي ديالهم، مثلا 120 واحد اللي دفع الدوسي، ماشي 120 اللي دفع الدوسي. شوف شحال من واحد دفع الدوسي، 120 اللي تقبلات باش دوز الكونكور. فاش غادي دوز الكونكور راه ماشي كاملين غادي ينجحوا، راه تقريبا 20 واحد. انا هاد الارقام اللي كنقول عن التجربه اللي دوزت انا على العام اللي دوزت انا 2014 كنكون، ولكن كنكونوا فهمتي يعني ناس بالعشرات. 40 كان يمكن يكون هو الماكسيموم، 30 20 ما يعني ما كيوصلش لواحد العدد اللي كبير، فهمتي، على حسب عاوتاني حتى الطاقه الاستيعابيه ديال المعاهد ديال الناس. كنقراو في شعب، معهد فيه بزاف ديال الشعب، يعني كنقراو ناس بالعشرات، ناس قلال ما كنوصلوش مثلا 100 200 بحال كليات الطب ولا كليات اخرى. يعني ناس اللي قلال كنكونوا معروفين. مثلا انا كنهضر دابا على الرباط، يعني مثلا في داك العام راه محلوله شعبة المختبر في الرباط، الدار البيضاء، فاس، على حسب كل عام. كاين شي اعوام مثلا اللي ما كتحلش في كاع المدن، شي اعوام مثلا كتحل غير في الرباط. من بعد تقبلتي في هذاك لو كونكور اكري، داك الاختبار الكتابي تقبلتي فيه، صافي ماشي هنا باقي ما تقبلتيش، باقي غادي دوز واحد الاختبار اللي كيتسمى اختبار الاهليه. هو ماشي اختبار شفوي، ما كنعتبروش زعما ماشي كنجيو عندك وكنسولوك على المكتسبات العلميه ديالك كما كاين في بزاف ديال المدارس اخرى. يعني ماشي غادي نجلسو كنبقاو نسولوك على نفس مثلا نعطيك شي اكواسيون نبقاو نسولوك فهمتي كيفاش كدير هادي، نسولوك شي حاجه في لاشيمي اللي اصلا دوزتيها في ليكري، فهمتي. ولكن هو اختبار الاهليه، كنشوفوا هذاك الشخص هذاك كاخصائي مختبر مستقبلي، لانه باقي ما ولاش اخصائي مختبر،
داك التلميذ واش مؤهل انه يكون اخصائي مختبر، واش ثاني اختبار الاهليه، يعني واش مؤهل انه مثلا ثاني عقليا كنبقاو نسولوك بزاف ديال الاسئله، واش صحيح جسديا كامل بيديك برجليك بكلشي، واش مؤهل انك تكون اخصائي مختبر. يعني كندخلوا معاك في واحد الحوار، علاش مثلا مع قدام واحد اللجنه مجموعه من الاساتذه تبارك الله ديال المعهد اللي كيكونوا اكفاء ذو مستوى عالي. كنسولوك مثلا علاش اختاريتي مهنه المختبر، كيفاش عرفتيها، كتدخل مع ديك اللجنه في واحد الحوار مجموعه ديال المراحل. زعما باختصار صافي فاش تقبلتي مبروك وليتي اخصائي مختبر، دابا غادي تدخل تقرا شنو اللي كاين في هاد التكوين، شنو غادي تخرج من الاخر في الاخر لا تخرج في الاخر تخرج بواحد الشهاده ديبلوم ديال ليسانس بروفيسيونيل، اجازه مهنيه قريتي 3 سنين. يعني اجازه مهنيه شنو شنو الاختلاف بينها وبين الاجازه ديال لافاك اللي هي اجازه اساسيه، يمكن فوندامونتال، ليسانس فوندامونتال اللي كيكون التكوين ديالهم ناس ديال لافاك تبارك الله عليهم حتى هما التكوين ديالهم عام، يعني كيعتمدوا على كل ما هو نظري، ولكن انك انت اخصائي مختبر انت مؤهل مهنيا، يعني غادي تخدم ديريكتومون افيك ليتا، يعني كتخدم مع الدوله. هاد المعاهد اللي كنهضر عليها راه معاهد ديال الدوله، يعني غادي تخدم ديريكتومون في مختبرات وطنيه. يعني كنأهلو كندوز وقت كبير ديال التطبيق اكثر ما كدوز وقت ديال النظري، يعني كنأهلوك باش انك تكون اخصائي مختبر غادي تخدم في داك المختبرات. التكوين شنو هما، كنقراو مجموعه من هذا، يعني حنا قلت كنشوفو غير المختبر، ما عندنا حتى شي كونتاكت مع المريض، ما عمرنا شفنا شي مريض ولا دخلنا عند شي مريض ولا شي حاجه. كنمشيو لوبيطال من المختبر من باب المختبر. المعهد عاوتاني كاين معهد فيه مجموعه ديال المختبرات تبارك الله مجهزه، معهد ديال مختبر ديال علم، هادو اللي كنهضر عليهم كاينين وسط المعهد تبارك الله، الاساتذه اللي قراونا اكفاء. كنوجه ليهم، كنتمنى شي حد منهم يكون عايش هاد لا فيديو تبارك الله، اساتذه اللي واحد المستوى عالي تبارك الله وخبره عاليه. كاين قلت كيما قلت من غير النظري كيعطيونا النظري، كندوزو للتطبيقي اللي هو اهم حاجه. كاين مختبرات ديال علم المناعه، مختبرات علم الدم، مختبرات علم الاحياء الدقيقه اللي هي لا ميكروبيولوجي. في هذيك لا ميكروبيولوجي كاين بزاف ديال الاختصاصات، كاين لي فيروس، كاين لي بكتيريا، لي بارازيت، زعما بكتيريات، الفطريات الطفيليات، شنو اخر الفيروسات. بصح حتى نشوفوا اخصائي المختبر ماشي من منظور علمي ديال ان واحد الناس كيوصلوهم التحاليل، فهمت، كيوصلوا عينات غادي يديروا لهم التحاليل، الناس كيديروا التحاليل وصافي. لا بغينا نشوفوهم زعما من منظور انساني، ولكن قلت ولكن زعما سؤال بديهي. انا براسي بعض المرات كيجيني كنقول انا مثلا صحابي لي لابورانطور تنقولوا احنا مثلا ما شفناش المريض، حنا ما عندنا حتى شي كونتاكت مع المريض نهائيا نهائيا. في مره واش نشوفوا داك المريض كي داير فوجو عمرنا غادي نشوفو، ولكن توصلنا ديك عينه المختبر، عينه المريض للمختبر، سواء دايرها الممرض سواء دايرها الطبيب، هذاك مثلا قرعه الدم، سواء بزاف ديال العينات، ماشي غير الدم، بزاف ديال العينات اللي كنخدموهم. كاين مثلا حتى علم التشريح الدقيق، الاناتومي باثولوجي، اللي مثلا كيكون شي اورغان مثلا كبده ولا شي حاجه اللي حتى يديروا ليها الناس التشريح، ومن بعد حنا تنشوفوا شنو فيها داك، واش الي باثولوجيك، واش فيها المرض ولا ما فيهاش ديك العينه. يعني من بعد هادشي كنقولوا واش زعما حنا كاخصائيين مختبر الى كنشوفوا غير سميه المريض غير عينه المريض، ما شفناش هذاك المريض براسو، واش غادي نكونوا فريمون زعما غادي نتاثروا بهذيك النتيجه اللي غادي تخرج. وفريمون زعما جو بو فو راسوري كانها كنكونوا شي مرات عاديين خدامين حتى كتخرج ديك حتى كيخرج داك لو ريزولطا كنقولوا فريمون تيخرج الى خرج نيجاتيف، حنا مع بعضياتنا زعما هادشي، وحنا براسنا تتفاجئوا فراسنا كنقولوا
والحمد لله زعما اللي خرجت لي داك الريزولطا نيجاتيف. حنا انا رغم اننا ما شفناهاش والله ما شفناهاش اصلا داك المرض، شفنا سميتو في داك القريعه داك لو تيوب ديال الدم، ولا مثلا لا خرج ليه لا قدر الله داكشي بوزيتيف ولا شي فالور طالعه ولا شي حاجه كنقولوا وانا مسكين والله شافي زعما كنبقاو ندعيو معاه. ولا مثلا نسولو عليه ما كيبقاش شويه، نسولو الناس ديال المصلحات الاخرين كيبقاش شويه داك المريض مسكين قدر الله الله يستر لينا توفى، فريمون كتكون كيكون فهمتي يجيك واحد الالم فهمتي يعني ان كل نهار كيوكدك الله، يعني الله الا حطك في هذه المهنه هذه فباش يكون عندك الاجر. وانا بغيت نقول زعما كاخصائيه مختبر وك زعما باسم كنظن الى اسمحوا لي باسم جميع اخصائيين المختبر كنظن يكون عندهم نفس الراي اننا خاصنا نكونوا فخورين بمهنه المختبر، واحد المهنه اللي رائعه بل نقدر نقول اكثر من رائعه. وكنهضر على راسي انني انا الى اليوم فخوره براسي وصلت لهاد المرحله اننا زعما غتنيغ الحكمه من كل حاجه، من كل تجربه متواضعه، تجربه زعما تجربه ولا في لافان دو شاك فيديو ان شنو الحكمه من هذا الشيء من عند الله سبحانه وتعالى. باقتران اي حاجه بحياتنا بالايجابيه، باقتران اي حاجه بالله سبحانه وتعالى، هو ان الى انت تشوي دون ان لابوغاتوار كتشوف ديما الامراض غادي يولي بان لك كلشي ميكروسكوبيك، اي حاجه تبان لك شي حاجه صغيره، اي حاجه اللي طرات لك في حياتك ابغى دير في لو طون اللي كتبان لك جوست هذاك لو مومون اللي طرات لك ديك الحاجه كتبان لك كبيره، ولكن الا تامنتي مع راسك، الا خدمتي على راسك ان هذيك الحاجه ما اصابك ما كان ليخطئك وما اخطاك ما كان ليصيبك، كما كنقولوا بالدارجه الا ضرباتك ما كانتش غادي تزقلك، اذا زقلاتك ما كانتش غادي تضربك، يعني اللي وصلتك من عند الله قول مرحبا بها. قدر كقدر انني كتبني الله دعيت الله سنوات انني نكون وسط المختبر وفي وسط واحد المعناعه الباك سيسيام سانكيام الدروس الماك الفيزيك وما عارفاش راسي فين، ما عارفاش تلاهيت مع القرايه كنقرا ولكن ما عارفه انا عندي حلم ولكن كيفاش نوصل ليه ما عرفتش. دعيت الله سبحانه وتعالى، كنشكر الله سبحانه وتعالى بالنهار بالليل سد عيني فايقه ناعسه كنشكر الله سبحانه وتعالى لانني دعيته ما عارفاش كيفاش نوصل ولكن وصلنا. اعقلها وتوكل على الله. كنت صافي لدرجه وصلت انني غادي ندير حاجه اخرى، هذيك الحاجه ما سهلش فيها الله. كنقول تقلقت بكيت مرضت افغي دير سيتي موا سيتي با موا، ما كنتش انا بهاد الشخصيه اللي كنهضر بها اليوم. ما صافي كتب لي الله المختبر فاش كتفكر صافي فواحد مومون دوني كتوصل ان هداك الشيء راه ديال الله. اللهم اختار لي ولا تخيرني، انا كان عندي خيار اخر ولكن اختار لي الله، اختار لي داك الله داكشي اللي انا كنبغي، اختار لي الله داكشي اللي انا ديما دعيتو به. اللهم اختار لي ولا تخيرني. دعيت الله زعما انه اختار لي ولا تخيرني زعما لو ان كما عارفين لو ان اقدار الناس سبحانه وتعالى الناس تعرضت عليهم كانوا غادي يختاروا القدر اللي هما فيه دابا. لو رجع بيا الزمان غادي نختار هذا القدر اللي انا فيه دابا، غادي نختار المختبر. وكانت زعما حلم هذا الفيديو هي اللهم اختار لي ولا تخيرني. اللهم اختر لي ولا تخيرني فإنك سبحانك خير من يختار وأرزقني بما تختاره.